السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الصلاة والسلام على رسول الله عليه أفضل الصلاة والسلام. ازيكم يا بنات؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. طبقنا النهاردة طبق لذيذ جدا وكل الناس بتحبه. هعمل لكم صينية رقاق باللحمة بالرقاق الطري. أول حاجة عندي المقادير، عندي نص كيلو لحمة، عندي فلفل متقطع قطع صغيرة، لو عندك أحمر أو أصفر قطعيه وحطيه، عندي بصلتين كبار مبشورين، وعندي ليا كنت شايلاها في الفريزر بشرها، وعندي التوابل بتاعتي ملح وشطة وفلفل وبهار وشوية قرفة بسيطة. أول حاجة هحط السمنة بتاعتي على النار علشان أسوح البصل وأبدأ أعصج اللحمة. هبدأ احط البصل في السمنة بتاعتنا علشان اشوحه لغاية لونه ما يصفر. هنزل البصل بتاعي كده، السمنة او زبدة او اي دهون انت عايزاها. طبعا هنقلب البصل لغاية ما يصفر لونه شوية، وكده اصفر لونه هبدأ انزل عليه اللحمة بتاعتي تكون ملبسة كده شوية، ودي نص كيلو لحمة. طبعا طريقه اللحمه المعصجه يا جماعه سهله وقلناها كذا مره، بس برضو هقولها لكم النهارده. هبدا اقلب على طول باستمرار اللحمه لغايه ما يتغير لونها كده. بعد كده هنزل بالتوابل بتاعتي اللي هي الملح والفلفل والقرفه والشطه. هجيب اللي هي المبشوره اللي عندي كنت شايلاها في الفريزر بشرها بالطعم اللحمه بتدي لها طعم حلو، وهقلب كويس. هحط شويه بابريكا بطعم اللحمه وبتدي لها لون حلو. هقلب برضو كويس عشان اللحمه تشرب من التوابل كلها. بعد كده هنحط الفلفل الالوان بتاعنا، طبعا لو عندك احمر لو عندك اصفر حطي اي نوع عندك، لان الفلفل بيطعم اللحمه المعصجه. نقلب طبعا كويس جدا. سهل يا جماعه خالص، وهو كده يعتبر خلص اللحمه المعصجه. سهله جدا وما بتاخدش وقت. هقلب بس كده واسيبه 5 دقايق وبعدين خلاص اطفي عليه البوتاجاز. جبت الشوربه بتاعتي دافيه، لا سخنه قوي ولا بارده، دافيه. حطيت فيها معلقه الزبده بتاعتي، وهجيب الرقاق بتاعي وهطبقه، هعمله زي القرطاس كده، يعني طريقه سهله جدا. هو هيبقى طري معاكي في ايديكي. بجيب الرقاقه بتاعتي الرقاق الطري، بتنيها بقسمها مرتين كده، وبعد كده بقسمها تاني، وباجي اقسمها من الوسط كده بقى شكلها عامل زي القرطاسه زي ما انتم شايفين. بحطها في الشوربه الدافيه بتاعتي بالشكل ده، بصفيها كويس. طبعا الصينيه بتاعتي تكون جاهزه. الصينيه بتاعتي طبعا انا دهناها يا زيت يا سمنه، انا دهناها نقطتين زيت، وبفرد الرقاقه بتاعتي على الصينيه، بفردها كده كويس. طبعا ما بحطش بين كل رقه والتانيه سمنه، لان انا حاطه سمنه في الشوربه الدافيه بتاعتي. هجيب الرقاقه التانيه، انا هحط 5 فوق و5 تحت، يعني هقسم كميه الرقاق على الصينيه بتاعتي. برضو بتنيها كده، بقسمها نصين وبعدين بقسمها تاني لغايه بتبقى شكلها زي القرطاس. احطها في الشوربه على الناحيتين، اصفيها كويس، ما تغيبهاش في الشوربه لان هو طري هيتقطع منك لو غاب. بعد كده بفردها على الصينيه بالشكل ده،
وزياده خليها بره، الزياده دي هنقطعوها في الاخر. افردي الرقاقه بتاعتك في الصينيه، الزياده دي كلها اللي بره دي انا هقطعها بالسكينه في الاخر، وهكمل الكميه دي بنفس الشكل زي انا ما عملت. Lucy. Lucy. وبعد ما قطعت الزيادات اللي كانت طالعه من الصينيه قطعتها بالسكينه، دي اخر ورقه. اخر ورقه بقى لازم يبقى شكلها جميل، وهظبط الصينيه كلها بيها. طبعا برضو بحطها في الشوربه الدافيه بتاعتنا، وهفتحها كده بالراحه، هفردها كويس جدا، وهحط الزياده اللي بره ديت هحطها تحت الرقاق كله. هتشوفوا معايا دلوقتي انا فردتها كده عشان تشوفوا. هاخد الزياده دي وهاجي حطها تحت بحيث يبقى شكلها النهائي حلو. هجيب الطرف التاني هحطها تحت الكمية كلها، ايوه، بحيث ان يبقى شكل الصينية النهائي شكل نهائي حلو زي ما انتم شايفين في الفيديو كده. طبعا هلف الصينية كلها، هعمل جميع الجهات. طريقته سهلة جدا يا بنات، واخف من الرقاق التاني. يعني الرقاق التاني طبعا من كل طبقة والتانية بتحطي سمنة، ده انا ما حطيتش سمنة لان انا حطيت السمنة في الشوربة. ده بيبقى اخف من الرقاق التاني، وطعمه جميل ولذيذ، واولادك هيحبوه، وبيطلع طري وجميل. طبعا الرقاق ده انا مش هحط له لبن ولا بيض لان انا حاطاه في الشوربه، لان لو حطيت له لبن وبيض هيبقى طري، هيعجن، مش هيبقى حلو. فانا علشان حطاه في الشوربه هو طري، مش هحط له لا لبن ولا بيض. هفرد كده واقطع. اقطع الاول 4/4 بالراحه علشان الشكل ما يبص. طبعا هقطع بالراحه كده، وبعد كده هقسم كل ربع نصين. كل ربع هقسمه نصين عشان شكله في الاخر يبقى حلو. جربوه يا جماعه، جميل جدا وطعمه لذيذ وجميل، والاولاد هيحبوه، واهو تغيير في الاكل برضو. نقطع بالراحه عشان اللحمه ما تطلعش، انا مش عايزه اللحمه تطلع خالص. وطبعا انا مولعه الفرن بتاعي، ما بياخدش هو ربع ساعه تلت ساعه بالكتير في الفرن. بعد ما قطعته بالشكل ده
هجيب شويه شوربه كده، احط له 3-4 معالق شوربه كده فوق الوش، تطعمه برضو يعني حاجات بسيطه كده. وبيدخل الفرن ما بياخدش وقت، يعني ما تحطوش في الفرن وتسيبيه وتنسيه، لا ده على طول ربع ساعه تلت ساعه بالكتير بيبقى جاهز. يا ريت تجربوه وتقولوا لي رايكم ايه. وده شكله بعد ما طلع من الفرن، يا رب يعجبكم. وما تنسوش يا بنات تدعموني باللايك والشير والاشتراك في القناة ليصلكم كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Lucy.